السلام عليكم. اليوم في مطبخ ام وليد ان شاء الله راح ندير لكم كيكه الشوكولا. يعني نغتنم الفرصه ولادنا راهم في الامتحانات، نجهز لهم هذا النوع تاع الكيكات، يحبوا الشوكولا بزاف. الكيكه يعني مميزه، عندها ذوق روعه حتى في طريقه التحضير تاعها. واش راح نحتاجو؟ اول حاجه شعلت الفرن تاعي ما بين 170 180 درجه يسخن، وحكمت امول، درت له الزيت وغبرته بالفرينه. هذه اول حاجه دائما نستعملوها في الكيكات. بالنسبه للمقادير راح نحتاجو 3 بيضات، كاس تاع السكر، كاس دائما اللي في 240 مليلتر، كاس تاع الزيت، كاس تاع الماء، نص كاس تاع الكاكاو. دائما نخيروا الكاكاو البني اللي يكون ريحته طيبه، يعني نشرو تاع الميزان ماشي تاع العلب. راح نحتاجو 2 كيسان تاع الفرينه، 2 خميره الحلوى. اول حاجه نبداو بها هي نحكمو كسرونه. واش نديرو السكر، الزيت، اذا والماء والكاكاو تاعنا، ونديرو الكسرونه تاعنا فوق النار ونبقاو نخلطو. اذا هنا راني حطيت الكسرونه تاعي فوق النار ونبقى نخلط حتى يذوب لنا السكر. هنا كما رانا نشوفوا نبقاو نحركو، نحسوا ان الخليط ولا ثقيل شويه ومازال ما غلاش. يعني الغليه الاولى كما رانا نشوفوا، تبعوني مليح، لازم تبعوا مليح المراحل باش تنجح لكم هذه الكيكه. نخلو الكسرونه تاعنا تغلي كما رانا نشوفوا. اذا الغليه الاولى يعني غير يبدا يطلع، يعني هذا الخليط يفور شويه، يعني غير يبدا يطلع نطفي عليه. هنا رانا نشوفوا بدا يدير لنا الفقاعات، غير يبدا يدير فقاعات نطفوا عليه. اذا ها هو الخليط تاعنا، قلت لكم غير يبدا يغلي نطفوا عليه. واش ندير؟ نقصوا منه كاس. هذا الخليط نقصوا منه كاس، بسم الله. ونخلوه على جهه، هذا نخلوه للتزيين. هذا الخليط اللي بقى لنا واش نديروا له 2 كيسان تاع الفرينه ضربه واحده. يعني كي يكون الخليط سخون هكذاك سخون ندير عليه الفرينه. قلت لكم هذه الكيكه تبعوها مليح لانه هادو هما اسرار النجاح تاعها. نخلطوا مليح، راح يجينا الخليط شويه ثقيل كما رانا نشوفوا. نخلطوه مليح. من بعد واش نبدا نزيد في البيض بالحبه، بسم الله، ونخلط حتى ندخل فيه هذاك الخليط مليح. يعني كانه رانا نخدمو في اون باتاشو. على هذا قلت لكم تجي بزاف بنينه هذه الكيكه وتجي خفيفه. اذا راح نزيد البيضه الثانيه والثالثه ونخلطو مليح، نديرو بالحبه وندخلوها بهذه الطريقه كيما لا باتاشو. في الاول تجينا شويه واعره، لكن غير يبدا يدخل البيض في العجينه راح تجينا العمليه سهله. اللي تحب هنا تستعمل الباتور طبيعه الحال تقدروا تستعملوا ان باتور عادي. اذا هنا نزيد الحبه الثالثه ونخلط مليح. اذا هنا ها هو الخليط تاعنا بعد ما كملت كامل البيض تاعنا هو كيفاش يجي. واش ندير الان؟ ندير 2 كيس تاع خميره الحلوى. من الاحسن ان نغربلوهم خاطر يجوا فيهم هذوك الحبيبات ما يذوبوش، راح يخسرنا كامل البنه تاع الكيكه تاعنا. يعني تبعوني مليح في هذه المرحله، لازم الخميره نخلوها في الاخير كامل. اذا ندخلها مليح. اذا ها هي دخلت. نحكم المول تاعي، ومن اسرار نجاح هذه الكيكه نطلع الكسرونه تاعي ونفرغوا الخليط غير بالعقل، يعني نطلعوه للفوق ونفرغوه هكذا باش تدخلها الهواء. يعني واش هذا يعني الفائده تاع هذه العمليه ان ندخلوا الهواء للكيكه تاعنا
وندخلها طيب على 180 درجه حتى نشوفها نشفت. يعني كي ندخلو موس ولا ان كوردون يخرج ناشف، في هذيك الساعه نمحوها ونكملوا الوصفه تاعنا. اذا ها هي الكيكه نسقموها مليح وندخلها للفوغ الطيب. هاهي الكيكه تاعنا بعد ما طابت هدا وخرجتها، يعني راهي سخونه. واش ندير يعني كي تدخلو ويخرج ناشف يعني راهي واجده. هنا كما رانا نشوفوها يعني تحسي بها بلي طابت. شوف واش يجي الشكل تاعها من الفوق، يعني يجي شويه رطب. واش ندير نثقبها كامل مليح وهي سخونه، يعني هدا وخرجتها من الكوشه نثقبوها مليح، ما نحيهاش من المول تاعها، نخليها في لو مول. اذا نثقبوها تري بيان وندير حوالي نص الكاس تاع هذاك الخليط اللي خليته. كما قلت لكم حنا خلينا كاس، انا راح ندير نص كاس فقط. شويه داك الخليط يعني كل ما يبرد راح يتقال لنا. اذا نديرو على الكيكه تاعنا تشرب مليح، من بعد نزيد لها النص الثاني، يعني هذه باه تشربها مليح والاخر نزيدوه باش نزينو به. اذا نخليها تشرب ونعاود نرجع لكم من بعد ان شاء الله بعد ما تبرد. اذا هنا بعد ما بردت لي الكيكه تاعنا شربت شويه هذيك الكريمه، نحيتها من السنيوه تاعها. نكمل هذاك النص اللي بقى لي تاع لاصوص، يعني كل ما يبرد راح يتقال لنا. يعني احنا نحبوا هاد الكيكات السهلين، يعني منها فيها يعني هاد الكلاصاج هذا، يعني ماشي نخدموا كلاصاج وحده والكيكه وحدها. اذا نكملوا كامل. والتزيين دائما كما نقول لكم يبقى اختياري، يعني على حساب واش عندك في الدار. تقدري تخليها بالشوكولا عادي، يعني ما ديري لها حتى تزيين. انا واش راح ندير لها، شوفوا كي تخلوه يبرد مليح باش تزيدوا دوزيام كوش راح تجي يعني بريونط، تجي يعني تجي تبريي. انا باش راح نزينها بشويه تاع حلوه الترك اللي هي الحلوه الشاميه هكذا باش ياكلوها يعني ولادنا. كما قلت لكم خصيصا الامتحانات يعني راح يصيبوا فيها منفعه. اذا نشبعها نكمل نشبعها. اذا ها هي الكيكه تاعي بعد ما كملتها زينتها بحلوه الترك اللي هي الشاميه امامكم. راح نقسمها امامكم يعني باش تشوفوها كيفاش تجينا، يعني من الداخل كيفاش جايه هذه الكيكه هذه. بسم الله. ما قلت لكم تجي خفيفه تجي بنينه. المهم تبعوا المراحل جيدا. اذا ها هي الكيكه تاعنا، شوفوها كيفاش تجي، والله غير تجي روعه. وحتى ريحتها يعني بلا ما نحكي لكم ريحتها ما شاء الله. نتمنى انها نالت اعجابكم، تجربوها ورجعوا لي بالخبر. والى عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما عليكم غير ديروا جيم لا فيديو، تشاركوا في القناه حتى يصلكم الجديد. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده والى اللقاء.